لا يرجعنا جنة خب بين التويل حفة خزيلة مثلا بس أخلصنا هرب حبس من رسول الله. خلاص يلا مركز الناس سودك يلا خسر خشود خلي صنع الوت شاف أنا شك يا نانا مكتار شو هذا تعمل ليش يلا والله قسم بالله انك ساعتك راح روح انت شرطة هيه بسم الله الرحمن ليش ترمني يا طير انا والله صح مساك يا صح مسيام يا مسامن خلا صابر فهم شرا انا والله ما ترى انكلا الو السلام عليكم يا محمد بشار زيارة فتاة شوف الطيحة بيطرون ليه صوت كبير مع السلامة أحسن صوت هنا خليه سمعت القلب تفتح له مفتحة بدت خفيف خلاص لا غلط يجن جيت حفظ الحبيب كل حبيبة جت خرابي واخدت من حد يسبها الفرجة تفتشيته خلاص ما فيش نفهم فأسهل على ليش يا طيح ليش تضرب تلنجرد كذا لا والله هذا الحنف الجاب يتردد وقت بالكو احنا بس شويش خلاص اسمع ما نتربو اوكي وانا ما لا انا بداك ليش تبكي خليكم على كلمة هاشيرتك يا حمد بشار شو هذا الكبير تخمت مع طربي خلاص لا تبكي يا نانا مكتب ديما تعال يا ضيح شو الله لازم تبص ديما خلاص يلا روح لا تجلى شوف غدي تبوس يلا هاتف بسم الله الرحمن الرحيم خسالة الاتحاد لا يرجعنا جنة خب بين التويل
على